حتى انت طوال وجنحي، وعرفتي الغلطة من الصواب. قولي لي يرحم والديك، شكون قادر في الحساب؟ انت طوال وجنحي، وعرفتي الغلطة من الصواب. اسمح لي حسني خويا، الله يبارك، la voix تاعك شابه بزاف، انا حسيتك تلعب غير البوله. واش بحالك؟ اسمع سليمان، سمعته غير اليوم؟ لا، راني سامعه déjà. مازال مازال يخلعك وتسمع la voix تاع بصح وكي اليوم. بصح حسني خويا، علاه ما تغنيش في العراس وفي انا السهرات؟ نريح، انا ندير قهوه. مالك هبلت؟ شيباني نسيته؟ عبدي normal، مالك؟ راه عندك voix ما شاء الله، تنجم تدخل بها دراهم كبار. صاحبي شوف، راه عندي صاحبي انايا يخدم في الكازينو، غادي نهضر معاه وانت خمم. ايوا شابه مليحه. هذه الخدمة اللي قلت لي عليها كانت عندك؟ ها؟ وانتوما ما تعرفوش ديروا كاش حاجة في حياتكم؟ ها؟ ولا بغيت تدوه الهاوية؟ هيا طلع عليا، روح نوض نوض، طلع عليا غادي كيناما. وانت زينو لا تروح. ولا يا حسني خويا، ها؟ علاه قاعد تضيع في وقتك معاهم؟ صح ربي ما عطاكش راس باش تنجح في قرايتك، ولكن عطاك رجلين، عطاك رجلين باش ترجع لاعب محترف وناجح، ولا ربما لاعب دولي مشهور. ها؟ خمم في مستقبلك، الشهرة. صح على عرش خويا، نوعدك نقعد في البالون، بصح خليني نغني. تغني؟ هبلت ولا مالك يا شواله؟ تغني كمريت تعاود اسمع بك الشيباني، والله العظيم يا نهارك ما طلعش فيه السمش. هيا يا نغني، طلع عليا ما روح روح. هيا ماذا حسني طول اليوم؟ يكون غير هنا في الحومه يغني مع اصحابه. يغني؟ لا لا بويا، شتا قبيله رايح يتريني واليوم يطول، لا ما يجيش بكري، خاص نهار الجمعه عندهم ماتش واعر. ماتش واعر. السلام عليكم. السلام. مالك حسني؟ مالك حسني؟ يا لطيف، وش بيك؟ مالك؟ والو بويا، قدرت في البوله. سلامات. لا ماشي مشكل. المصيبة ودرت لها الراديو؟ وابويا درت لها. قلت لك خطينا من البلوطة، ها البلوطة وين توصل؟ ها الفايدة تاع البلوطة. قلت لك خطينا من هذه البلوطة يا صاحبي. كتابت بويا. الحمد لله جات في رجلك. وانت مالك تكح؟ لا غير من يشرب ما بارد صرا لي هكذا بويا. مين عارف الضر يجيك من الماء بارد؟ حبسه، ما تشربش الماء بارد. وصبعك ماله؟ قبيله جرحت روحي بالخدميه برك هذا. واش داك للخدمي؟ شاد داك للخدمي؟ تقدرت بويا لا غالب. كول كول. روح تعشى. لا غير تعشى بويا، روح تدخل ريح شويه. قارح قارح. عاود كروح. ما تركزش عليها، غدوه نجيب لك بيكيات. صح بويا. بيناتنا حسني درتها بالعاني. وكان اللي قرات روحها بالعاني، معليش طلقتي. زعما؟ vérifier ها. غا يا خويا معليش، دوك تبرا بالخف تشوف اختك كيفاش تهلا فيك. الله يسلمك اختي. نقدم لكم الشاب حسني ونعرف بلي عمركم ما تزيدوا تنساوه. شاب حسني. جيب لنا واحد جديد. اجيب حبه طوماطيس قاسها فيها برك. كاين بيض. كاين بيض؟ هيا خليني. Thank you. يشوف بزاف ها يغني ها. الله يبارك والله ما يبانش. Un grand bravo à notre jeune chef Hassani. Parmi nous, vous allez l'apprécier, vous n'allez jamais l'oublier, je vous promets. Merci. Maintenant, j'ai une autre star, une star sûrement, star et belle, la belle Samsona. مين تفكرت كيفاش نهار تلاقينا قلبي ضيق عليا انا وبنات عيني، شوف اللي راه فرقنا يجرح لي قلبي ومخايني وزاد قواني، غضتني عمري وبكيت بزاف، ميا الله غالب هي كومسا كلشي صمت لي في هادي الدنيا، ما عييت نفهم ما لقيتش العصا، غضتني عمري وبكيت بزاف، يلا غالب هي كومسا كلشي صمت لي في هادي الدنيا، ما عييت نفهم ما لقيتش العصا. مين تفكرت كيفاش نهار تلاقينا قلبي ضيق عليا. ايوا عجبتك شوية الحالة عندنا؟ Ça va مليحة l'ambiance. Très bien. انا عجبتني وراك عجبت صحابي، وكان هضر لي عليك سليمان في شحال، قال لي غادي نجيبك اليوم، من عولت ما ندمتش انا، بعدا ما ندمتش الحمد لله اللي جيتني وانا عرفت باللي عندك. بغيت غير نسقسيك برك الا عندك كاش خدمة ولا في النهار واش دير؟ انا نلعب بولا، c'est un joueur de foot، و des fois نكونوا قاعدين هكا entre amis وكاع نقعد نغني لهم et tout. قال لي سليمان à quoi bon تبغي تغني هكا برا وكاع نديك عند واحد السيد comme ça سي زهرك على ربي. جينا عندك اليوم. يا خويا مرحبا بك. انا بغيت نقول لك كنت سني معايا un contrat، نعطيك من la semaine prochaine ان شاء الله تسني معايا un contrat. عندي ناس يجيوني هنايا les producteurs les éditeurs وملحنين و des artistes اللي غادي يسمعوك، راني متاكد باللي غادي يعاونوك بزاف وتتلونسا ان شاء الله. ماشي غير منين وين ما قال لي سي سليمان تاعنا في قنبيطه ولا في غادي توصل مستوى واحد اخر ان شاء الله بربي. ان شاء الله. انا راك عجبتني ومرحبا بك. خمم عندك une semaine نعطيها لك. ايوا مرحبا بك. يعطيك الصحة. ايوا يعطيك الصحة. شوف ما تروحش، نعطيك واحد الامانة نتاع اليوم هذه غير باش تكوراجيك باش تجي، فهمت؟ نكوراجي وليدي باش هكا يولي. هي هاك هاتو. يعطيك الصحة. مرحبا بك. صحيت نجي نوصلك. واش هذا وين تجي؟ ها؟ وين كنت؟ كنت خدام. خدام؟ في ال usine تاع البلاستيك. هم جابوا لي خبرك باللي راك تغني، وهذا الخبر لازم يعرفه بويا. حنبوك خويا العرش، surtout بويا ماشي دروك، راك تعرف راه فيها دراهم وباش نعاون الدار. انا خممت في الدار ونوعدك بلي نحوس على خدمة اخرى plus tard. زعما تحوس على خدمة؟ ان شاء الله خويا. هيا على ربي ان شاء الله. واش مازلتو قاعدين؟ ما تقولوش؟ لا غير انا مقصرين بويا برك هذا مكان. دوك صالح حتى واحد الوقت حبسوك من الخدمة. لا بويا لا. هيا نترك نوض. و خاطر الجاية ما تخرج من الخدمة مش قادر تجي لهنا، قعد حتى يطلع النهار. هيا نوض ترقد. صح بويا. بس كيفاه؟ كش ماك تشوف حسنين؟ كش ما كاين في البحر؟ بحر، غنشوف شا كاين مور البحر. ايه راك على بلاد الخير يا حسرة. تعرف خويا حسني، واحد الوقت كنا نروحوا لها غير بال passeport. دروك صعبوها بزاف، ولات واعرة. شادي صعبوها؟ ها الفيزا احسن. انت تاني بغيت تعطيها؟ صبتها وقلت لا. شنو خاصك زينو؟ شنو خاصك؟ شا خاصني؟ مع الشيطان زينو، وكان كل واحد يعطيها شكون غادي يقعد هنا؟ كاين اللي يقعد فيها كاين. انا نقعد هنا. وقيلا مازال ما فطنتش من السهرة تاع البارح. الشيرات والرقيص وكانوا يجروا موراك، c'est normal تقول لي البلاد مليحة. كش بعد داير سي عبد القادر؟ ودي ما تشكرش، بعيد عليك الروماتيزم راه كاتمني بات قاعد. بويا خي وهرن واش راه صاري فيها؟ كثر فيها les agressions، كثرت فيها الخيانة، كثرت فيها هاد الحالة، وحتى يعني لحقت حتى في قنبيطه. وقنبيطه بقى شي قنبيطه، الدنيا تخلطت بعضها بعض، ما تعرف لا البراني مول البلاد. الدعوات في حالة ولا باس. سي عبد القادر، وانت ما تخافش على ولدك يخدم في الليل؟ وصيته لين يكمل الخدمة ما يدخلش حتى يطلع النهار وتعمر الطريق. حتى في النهار وما سلكناش سي عبد القادر، surtout كيما وليدك اللي راه يغني شي بلايص، حاشا قدرك يا سي عبد القادر. وانا واش دخل وليدي في هذوك اللي يغنوا في دوك البلايص؟ انا ولدي خبرني شافه يغني في الليل. ولدك راه يبات سهران في الليل ويشوف ولدي من يغني. انا بعدا ولدي من يغني راه يجيب دراهم. شوف انت اللي ولدك راه يمشي يخسر الدراهم ويخسر عقله ويخسر دراهمه ويخسر. تلاهاو في رواحكم، تلاهاو في رواحكم. أما الآن مع الشابة نورية، هيا تصفيقة حرة على grande artiste نورية. تعرف ستيلو تاعنا وين جاي؟ انا عارفه، انا عارفه. غدوه ان شاء الله الصباح اكونوا عندك. لا ماشي غدوه ان شاء الله، اليوم العشية. الوقت تبدل عليا، الله غالب ما رانيش موالف. C'est pas grave حسني، اليوم حشيه نتكلم عليك. ان شاء الله خويا. جماعة مالا نمشي هنايا خويا حسني، ما تنساش. كاش مشكل. صح، ربي يحفظك. مالك؟ ها؟ مالك؟ عقلك وين راه؟ وين راه عقلك؟ حبوك خبرني عقلك وين راه؟ كيفاش جيب لك جماعة تهضر معاهم وانت عقلك طاير؟ سمعتهم؟ سمعتنا؟ بصح ما كنتش معانا، انت هنا بصح عقلك ما كاش. هيا نروحوا هيا. استنى لي دقيقة. السلام عليكم. السلام عليكم. ما فاتش عليك une famille معاهم واحد شعر صفر؟ هذيك العائلة. Oui. هو راحوا. راحوا. انت تاني رجعت تغني معاه؟ لا يا بويا ماشي غني معاه. او كيف؟ راك تعس عليه؟ نعم واه راني عساس عليه. بصح بويا الغنى ما فيها والو. بصح ماشي بدوك الرحبات يا ولدي. على بالي بويا هذه غير بداية، نوعدك باللي plus tard ما نزيدش ندور لك بلايص. ونعاهدك يا بويا حسني من الغدوه رايح يسجل ان شاء الله. يسجل؟ تخطيتوني تسجل بلا ما تقول لي؟ لا بويا كنا جايين نقولوا لك وحنا ندسوا عليك بويا. وزيد بزيادة بويا على بالك بلي ملي كنت صغير نبغي نغني. تغني لي الراي؟ وبصح بويا ماشي كيما الاخرين، انا غني كلام نقي الناس كاع تبغي تسمعه. دير فينا الثقة بويا، دير فينا الثقة، ما نزحفوكش ولا نقلقوك. هيا رقدوا رقدوا، ماشي هذا وقت الكلام. بصح قول لي انت كيف لحقتني تما؟ بغيت نعرف وراك تروح تغني. وعجبتك la voix؟ انك صوت شباب. ها ماني شايفك. قديمة هذه كنا شحال ساعة خير. تفضل روحوا كريم. مليكة هيا ماما روح. صح راني جاي. هيا خف روحك كريم يقرا. صح راني جاي. نلحو شوية؟ هاي. صح ملوكة اسم شباب. سلمى. كاين شكون؟ عاجل خالتي. ماذا بيا نشوفك في بلاصة أخرى. راني vacances عند خالتي في عين تموشنت. Vacances؟ واه، نسكن في فرنسا. سمعي، منا لقدام والفي روحك تقعدي هنا، رايحة تقعدي معايا. Numéro téléphone تاع عين تموشنت تاع فرنسا وجدتهم لك. ليا انا؟ كل عام نجي هنا، هذه خطرة الأولى نمد numéro téléphone تاعي نروح. وش الحال؟ خالتي تقرا هاي، تبقى على خير. ماشي. مالك؟ كمل تخدم؟ لا، واش داكشي؟ شنو؟ قول. هو c'est bon، كملت. نروحو. نروحو، اسمح لي، هيا. هيا. مالك حسني، شكين؟ لا والو، ما تقلقش روحك. شوف كاع مقلق كيفاش، شكين واش بك؟ كان والو. هيا نروحو. غير اسمح لي، programme تبدل، طلع مع احمد تاعنا وانا نسحق الطاكسي. صح اخويا؟ هيا صح. هيا غدوه ان شاء الله. شد. سلاك وقيلا نهار يا شنو؟ احسن العون ليل واعر. بسم هيا بسم الله. وين سهل ان شاء الله؟ طلعت تموشنت. تموشنت ماشي طريق كبيرة وين؟ هيا. ما يكون لي خاطرك يا حسن. بسم الله يا ربي. الو لوكا. على بالك شحال الساعة؟ ما يهمنيش هاي الساعة، اللي نعرفها الا نسمع الصوت تاعك، واني باغي نشوفك دروك. دروك؟ اسمعي، نتلاقوا غدوة؟ بصح على بالك بلي راجل خالتي ما يخلينيش نخرج وحدي. يجي هو تاني راه معروض. كيفاه؟ نسيبي وراني عارضه، وراه مشكل. بصح انت مريض. راكي موافقة؟ صح، الصباح نهضر معاهم، عاود عيط لي. صح، بغيت نعرف حاجة، ديك l'adresse اللي عطيتيها لي تسكني تما sûr؟ علاه وين راك؟ انا باغي نشوفك دروك. شوالا؟ لا باغي طلع عليا بالطاقة. نقول لك حاجة كريم خويا. تفضل. لازم نخلي اغنية الراي تنسمع في كاع الديار، يسمعها الكبير والصغير. وملكه ما قالتناش تسمع. ما عنديش نوع معين، بصح نبغي بزاف les chansons françaises. Pas mal. لو كان نقول لك انا نسمع جورج وسوف، ورده جزائرية، شعبي. تغني الراي؟ ما تنسيش بلي الراي هو اللي بغا les jeunes دروك. بصح راني نقول لو كان نولي مشهور ان شاء الله راني نغني للشاعر الكبير نزار قباني. الموسيقى تاع راي. بالموسيقى تاع راي، ما تنسوش بلي الموسيقى تاع راي توالم كاع الكلمات. او حسني، خلينا من الهضرة على الراي والغنى، حكينا على داركم، على روحك كيفاش عايش. واش غادي نقول لكم؟ حسني انسان بسيط عايش في قنبيطه مع والديه، وهاد اليامات ما راه مدابزه مع بويا، راه عند خويا. واش حاجة تضحك؟ لا، كل خطره ملي كانوا يدابزو كان يروح يجيبها، بصح الخطرة راه يقول تجي وحدها. راني نقول بالك السيمانة الجاية نروح نجيبوها انا ومليكه. شنو معناتها هاد الهضرة؟ تولي مرتي. شكت معلي؟ جماعة الصبا اللي خلاتني باش نجيبكم اليوم هنا نتعشوا. باش نطلب منكم يد مليكة. كريم غدوه ان شاء الله نجيب الطالب نفتحو ونخرج العقد من بعد. شواله بلا ما يسمعوا داركم؟ نقول لهم bien sûr. وبلا ما تعرف عليها والو. الحاجة اللي نعرفها كريم خويا parce que نبغيها ونبغي تكون مرتي. على بركة الله، لقد زوجنا ملوكة بنت محمد الحسني ولد عبد القادر على سنة الله ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين. مبروك عليكم. الله يبارك فيك الحاج. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. ما توصلش يا خويا كريم، راه في عينيا. Bien sûr, bien sûr. كي راهي شابة والله ما عقلتها. عروستك وشباك. الله يعطيك الصحة أختي. قبل ما ننسى صراحة كاع راهم واجدين. رانا رايحين واحد البلاصة غادي كاع ما تنسيهاش. ما تقوليش غادي نفوتوا حياتنا كاملة فيها. غادي نفوتوا ايامات انا وعمري، ونوعدك من بعد الدنيا وهرا كاع الناس تسمع بينا. الورد هذا ما يكون غير ال producteur اللي جابه في كارطة هنا. لا malgré ما عرفتنيش، نتمنى لك السعادة خوك العرج. عمري نوعدك عمري ما نسمح فيك، انتي حبي الاول والتالي. البيضة mon amour، البيضة mon amour، انا نبغيها بلا سحور ويا. اسمحي لي يا الزرقاء، اسمحي لي يا الزرقاء، اسمحي لي يا الزرقاء، ومعاك ما لقيت فايدة ويا. الزرقاء عدوتي ما نديرهاش حبيبتي ويا، واللي دار الزرقاء في ذي العام يا دار problème ويا. يا الزرقاء عدوتي ما نديرهاش حبيبتي ويا، واللي دار الزرقاء في ذي العام يا دار problème ويا. البيضة mon amour، البيضة mon amour، والبيضة mon amour، يا ماشي بسحر ويا. سمحي لي يا الزرقاء، سمحي لي يا الزرقاء، سمحي لي يا الزرقاء، ومعاك ما لقيت فايدة ويا. الهضرة اللي راها تدور في القهاوي قالوا بلي حسني تزوج وراه في البحر هو والمراة تاعه. حتى انا قالها لي واحد صاحبي بصح ما شكيتش. عبركم ما ديروا على الهضرة يا بن عمي. صح كاع لو كان تزوج، وين راه المشكل؟ وين راه المشكل؟ نعم. هذه هضره يتزوج بلا خبري مع وحده ما نعرفوهاش. اسمح لي يا بو، على حسب ما قالوا لي الشيره شابه بزاف. اسكت انت، خرج عليا، خرج خرج درك. حساب الكلام اللي راك تقول فيه. بصح تزوج. ما رانيش متاكد يا بويا، بالك خاف ما توافقهش برك، هذا ما كان. بصح يبغيها بزاف يا بويا وما حبش يدير المشاكل. ارواحنا. ولازم تفرح يا بويا، ما بغاش يزحفك، وراني متاكد يجي راضيك ان شاء الله. يراضيني، يرضيني بعد ما دار زبره قد راسها يجي يرضيني. على بالي باللي غادي تعجبك الطفلة، شابه وظريفه. وين نعرفها؟ ما على باليش، بس على حسب المعلومات اللي عندي اعرفها مع اهلها. لو كان قال لي كان درنا له عرس وعرضنا الاحباب وعرضنا الفاميليا وعرضنا الاصحاب. الله يرحم بوك، واش غادي يقولوا؟ واش غادي نقولوا للناس؟ هيا روح روح. وبصح كما قال خوك شابه، هيا روح. عمي حسني، كي راك؟ ça va. ça va؟ كبرت ها؟ على بالك عمي في ال collège من نقرا يهضروا غير عليك، وانا قلت لهم عمي ما حبوش يامنوني. غادي نجي معاك باش يامنوك، صح صاحبي؟ حاجة بركة. كي راكي؟ الحمد لله. والله توحشتك اما. وحشك الخير يا وليدي. جيت وحدك؟ لا ما جيتش وحدي. جيت مع ابوك؟ لا، جيت مع مرتي ما. كي راكي؟ مرتك؟ واش قصدك؟ تزوجنا هذه 10 ايام. تزوجت؟ واه. علاه؟ ماشي عيب عليك يا وليدي؟ راكي تزعفي في روحك اما، فهميني. دروك تاكي في جهة وبويا في جهة، وين ندير العرس؟ في وسط الطريق. وبوك علاش ما جاش يديني؟ هاي بويا قال كيما هي خرجت دوك تعاود تولي، بصح والله لا يبغيك، وعلى بالها بلي راني هنايا. هيا تجي معانا ما؟ ان شاء الله نقارعو يجي خوك ونروح معاكم. ما يكون غير خاطرك. يعطيك الصحة أما. قاعد توحشوك. عمي بصح تجي معايا collège. هو ثاني. شوف اليوم جيت ندي ما وعندي صباح نقدم، المرة الجاية نجي معاك ال collège ونغني لكاع صحابك. فرحان. جماعة قبل ما نقدموا هذه الأغنية لازم نقدموا مولاها، بصح بشرط اللي راه مدمر ينوض واللي راه غاية يلحق صحابه. العراج خويا. راك تشوفها ماشي غير انا معروفة ثاني. انتي ما تنسيش. كذاب كلام انسان وشحال كذاب، وسبابك انتي ما بقيتش حباب، وانتي في طبايعك ما تسويش. خير يا بنتي، علاش راكي مبلعه على روحك كاع النهار؟ علاش؟ مانيش مبلعه على روحي، صاي كملت خدمتي. نوضي نوضي وجدي الفطور راجلك دوك يجي. نوضي بنتي نوضي. اذا كان على راجلي على بالكم بلي راه يفطر ويتعشى برا، بصح الا راكي على الاخرين ما يعجبهمش طيابي. يا بنتي هذه مده اللي تزوجتو وانا نشوف بلي العلاقة تاعكم كاع ما تعجبش. علاه انا راني نشوفو ولا راني نهضر معاه باش العلاقة بيناتنا تولي تعجب؟ وكره ديما غايب، يا اما مع صحابو ولا في الحفلات كيما كاع على بالكم. بصح بنتي كنتي عارفه هذا الشيء من الاول لا بلي خدمتها الغنى؟ بصح ما كانش على بالي بلي في شهرنا الاول يروح ويخليني وحدي. ما راكمش في شهركم الاول ولازم يرجع لخدمته. شاكي باغية تقولي؟ استغفر الله، والله لا حد كي نهضر معاك. شوفي دبري راسك، بلعي على روحك ليل مع النهار. المهم كي يدخل ولدي ما يلقاش الزعاف يقارع فيه. تما انت همك غير زعاف وهو انا بحر عليا. بصح يا بنتي انت كنتي عارفه كل شيء من الاول لا؟ À propos كريم مليكة. مليكة الله يجزاها غاية. وعلاه؟ حبو كل يوم سهرات كل يوم خدام، ما نديش كاع نخرجها. بصح على بالها باللي راك مشغول الليل مع النهار. problème ماشي في الخدمة، l'entourage. ما تقوليش الشيرات حسني. طشات غير. دوك تفهم باللي الفن المشهور هذا هو عنده معجبين بصح معجبات بزاف. ماذا بيا كتفهم هاد الامور، كان سالك. دوك توالف. وزيد بزيادة راني حاسس بلي ما تفاهمش كاع مع دارنا. ما تفاهمش مع داركم؟ علاش شكاتلك؟ ما شكاتليش بصح هنا حسني يليق لك الحل. ولوكسي مالها الزيت زعفان؟ على بالي كي مضايقة ولا تبدلي. عندي surprise ليك، غنهاودي les Andalouses. اي نوضي. بصح غير انا وياك وحدنا. روحوا انا وياك وتلقاو في طريقنا ندو معانا مليحة. وجدي روحك. ما كاين هذا غادي نخليك مصروف تاع ايامات، غادي نغيب. شنو هي هذه؟ ولاك رايحة وليدي؟ رايح في خدمة؟ لا ماشي خدمة. قلت نود les Andalouses ريح شوية. تدي معاك مليكة؟ شكون مليكة؟ جارتنا. c'est normal نديها معايا ما تبدل و même temps تخرج من هاد الجو تاع الدار et tout. علاش خاصها انا باش تبدل الجو؟ شا كاين ما؟ شوف يا وليدي عمري ما شكيت لك ولا زقيت معاها، بصح فضحت كاع النهار وهي مبلعه على روحها في البيت تاعها، ساعة تبان لي كاع بلي ماهيش مقيمتنا. اما هذيك هي عقليتها، غير سعفوها وصاي. لازم تبدلها، وانت فيت علي تزقي عليها دايها تبدل الجو كيما راكي تقول. كلي حنا رانا غامينها هنا ولا مش عارفه اش دايرتنا. الله يرحم بوك اما على خاطري. اي حسنه راني واجدة. مليكة، تبغيني؟ راك تسقسي فيا ولا باغي تاكد؟ جاوبيني. اكثر من اللي تتخيل. بصح ماذا بيا مليكة تولي تبغي ما تاني. شكون قال لك نكرهها؟ ما قلتلكش تكرهيها، بصح راني حاسس باللي الدعوة بيناتكم ماراهيش مليحة. هي اللي ماهيش قابلتني. بالك مين مشي هي اللي خطبتني وجابتني، ولا راهي حاسه ديت لها ولدها. مليكة سيسع فيها، ما تنسيش بلي راهي مرا كبيرة. بصح même هي ماهيش عارفه باللي انت ما راكش ليا انا تاني. ما فهمتكش. شوف حسني، راك بعيد عليا بزاف وانا بديت نعيا من هاد الحالة. شنو بغيت ندير؟ نحبس الغنى؟ راك عارف باللي ماش هنا المشكل. راكي شاكه فيا مليكة، c'est ça؟ ما عنديش des preuves، بصح راني حاسه حسني. اي نروحو. حسني، باغي نطلب منك حاجة بصح خايفة تقولي لا. طلبي مني القمر نجيبها لك. القمر بعيد بزاف، باغية بلاصة قريبه عليك. وين ان شاء الله؟ فرنسا. توحشت دارنا، توحشت صحاباتي. مليكة، داركم راني معاك، بصح صحاباتك دروك، انا صحاباتك، انا راجلك، انا كلشي. حبك حسني، راني حاسه باللي يليق لي هاد ال voyage، راني باغية نبدل شوية. بصح على بالك باللي مليكة ما نجمش نروح معاك، تروحي وحدك. حبوك ما نطولش، يا مات برك. مليكة مانيش contre كي تروحي فرنسا، بصح راني خايفك تهربي مني. كاع لو كان نهرب منك كاينه حاجة تربطني بيك. ما فهمتش. ما نرضاش ولدي يعيش بعيد على باباه. تسمى راكي غادي نولي اب. موت عليك. ما تنسيش عيطيلي. C'est bon. الدار، ادخل الدار direct. دروك عيطيلي، دروك مي توصي عيطيلي. Bye bye. موت عليك، ما تنسيش. على غيابك يا غزالية، هاكي طولتي في الغربة، شدت الحقد الليالية عليا ولا شد الغضبة. على غيابك يا غزالي، هاكي طولتي في الغربة، شديتي الحقد الليالية عليا ولا شد الغضبة. انسي اللي صرا بينك وبيني، يا اللي راك يا بعيدة، غير ولي انا حبيبك نحلو صفحة جديدة. انسي اللي صرا بينك وبيني، يا اللي راك عليا بعيدة، غير ولي انا حبيبك نحلو صفحة جديدة. على غيابك يا غزالي، راكي طولتي في الغربة. تهدر. يقول لكم شمتي هاد la chanson تاع حسني؟ هي تاع راك sûr بلي تاع حسني؟ لا ما سمعتيهاش. Qu'est-ce qui se passe nous؟ غادي ندخل دروك للجزائر والله. شنو تقبي منها؟ والو نشم في الهوا. مشيت برد عليك؟ ما كاش لاباس. قولي لي، من الصباح ندور على العرج ما لقيتهاش. راح يجيب مليكة من l'aéroport. مليكة من l'aéroport؟ ايه. sûr؟ c'est sûr. عيطت ومنين ما لقاتكش انت في الدار راح هو يجيبها. غادي نلحقهم من بعد. قارع قارع يكونوا موليين. فرج. اوه هود صوالح من الدار. واه c'est bon؟ اليوم وليت وحشني. normal هذه هي ما تونجي عشت في شهر. الطعام اللي قاعدين فيه كان جيت سحار والله نسحر حتى واحد ما يقعد فيه. انا طولت عليها. على ما طلبت مني نعاونها شوية في الحانوت، ما طلبتش نخليها وحدها. وانا ما خمتيش فيا، ما قلت انت وحشاتها، ما قلت خممت بصح كان يليق لي هاد الوقت. ام ناضوا يروحوا. مليكة توعديني ما تزيدش تبعدي عليا، توعديني. ما تظنش بلي انت اللي راك مبعد عليا؟ انا الغنى داك مني، الناس كلها مشاركتني فيك، ما طقتش نتغلب على روحي، راني باغيتك ليا وحدي. واش قصدك مليكة؟ قبل ما تطلب مني نوادك خمم انت باش ترجع لي. حبسنا هنا؟ لا، نقص شوية من السهرة تاع الليل وغيابك على الدار. الا كملنا هكا حسني ما غاديش نطيقو. انا ما نطيقش. راني خمم نحبس الغنى في الكباريات ولا نعمر غير في الاستوديو، بصح ماشي دروك مليكة، ما نجمش. لو كان نحبس دروك كي نديرو نعيشو؟ شكون احنا؟ انا وانتي ولدنا وداركم. ما نجي نطلب منك تتخلى على داركم حسني. خلينا مع الهضرة حنبوك. قولي لي كي راه؟ شكون؟ ولدي. راه متوحشك بزاف، هو اللي جابني نجري عندك. انا وعده ما نزيدش كاع نسمح فيه. دايما نوصيك انا دايما لا تخرج وتجيبي سوق، دايما نوصيك انا دايما لا تخرج وتجيبي سوق. نعاونك الى هذا بروبلام قربي كنزال وعجبك السلامة. فوالا دايما نوصيك انا دايما لا تخرج الله وقلتي لي سوق، دايما نوصيك انا دايما لا تدخل طار وقلتي لي شقتني نوصيك اللي تنعم وانتي حياتك عمري راهي ضايعة. تشعل خويا حسني، عجبتني. يعطيكم الصحة. حسني، ما تنساش rendez-vous تاعنا غدوه 10، OK؟ 10؟ واه. شحال الساعة ناديه؟ بصح producteur على بالك بلي يزعف علينا وما بغيش واحد يزعف عليك. ان شاء الله ما يكون غير خاطرك. اي d'accord، bye bye، bonne soirée. Bye bye. اغنية شابه. يعطيكم الصحة. برافو حسني. صحة حسين. بصحتك حسني. يديك الصحه. شابه بصح. جوازك. ان شاء الله. Je te félicite حسني، اغنية شابه وغادي يحسوا بها كاع الجزائريين، برافو. مازال ما عيطش؟ مازال يكون مازال ما ناضش، وبالك ما فاقش même pas باللي خليت الدار. ملوكه بنتي، قولي لي، راكي متاكدة مش اللي كديري فيه؟ تما انا اللي غلطه؟ لا ملوكه بنتي، ما قلتش باللي راكي غلطه، بصح au moins تفهمي معاه قبل ما تجي هنا. خلونا نتفاهموا، هو ما عندوش الوقت، وكل ما يجي نبغي نهضر معاه يدخلوا رواحهم. بعدي على الدار وتفاهموا. عنده الوقت باش نتفاهموا، يا اما راه في استوديو يسجل، ولا راه يغني، ولا راه مع صحابه. بصح الحاجة اللي ما نقبلهاش يبات برا. كل شيء نقبله، هذه لا. حسني ولدي. كي راكم؟ لاباس؟ صحة؟ الحمد لله. مالك هنا؟ راهي في شمبرتها. نطلع عندها معليش؟ حسني ولدي، حنبوك ما نوصيكش، على بالك المراة في شهرها التاسع، والمراة كي تولي في شهرها التالي تتقلق، تولي sensible. ما جيتش نقلقها، انا جيت نشوفها. ايه تفضل ولدي، بصح ما نوصيكش ولدي حسن. ملوكتي حبي، مالا زين زعفان مالا هم؟ نزول نعرف مالا الزين زعفان عليا؟ ما تقوليش ماكش حاس بيا. عرفتها، toujours même sujet، مك داركم مك داركم. انا على الشيطان، وين تنعيش انا وياك؟ ملكة، ما تنسيش بلي انا نبغيك، ما نسمحش فيك، هتصبح على بالك بيهم. الحب وحده ما يكفيش. واش راكي بغيتني ندير؟ نحبس الغنى ونقعد حداك؟ ليش؟ انت تحتمت، انا بعدك عليا بزاف وراني بغيتك معايا. تحتمت، على بالك من الضربة الاولى بلي الغنى هو اللي تنفس به، ما نجمش نحبس الغنى. راكي شاكه فيا، قوليها لي، ماكش بغيتنا نكملو في رحبه؟ مانيش عارفه، اللي نعرفوه ما طيقوش نكملو حياتنا هكا. والحل دروك؟ الحل راه عندك. راه عندي. حاجة اللي نقولها لك دروك، راني رايح، c'est vraiment عمري tu m'aimes، تعرفي وين تلقيني. ملوكه بنتي، راني فرحانة الحمد لله اللي هداك ربي ووليتي لدارك. راني باغية ولدي يزيد في دار باباه. هيا ملوكه بنتي، بقي على خير وتهلي في روحك بنتي. سلام. هاكي بنتي. واش راك حسني؟ Ça va؟ لاباس؟ بخير؟ مرحبا بك، غير الخير. مدام راه عند الطبيب. Elle va accoucher aujourd'hui؟ ان شاء الله. ان شاء الله نجيب ساعة سهلة ان شاء الله، ما يعطيك يكون غير الخير ان شاء الله. صحة. Au revoir. بارك الله فيك. عليها. Au revoir. Ça va؟ غادي نحو شوية. Voilà. يا درا شو قال لك الطبيب؟ مازال وجع normal، بصح يليق لي césarienne. ياك المهم راكم غاية انت وياه. رانا غاية ولا راه غاية؟ انا ليكم في زوج، انا عندي انت وهو واحد. ماشي كيف كيف، لاخاطش انا ما رانيش مليحة. نوضي نروحو تريحي، نوضي. بصح على بالك بلي انا ما نجمش معاك. ماما تعاونك الا كنت vraiment باغي تلحقني. في ميزك داك le moment اللي تزاد فيه ولدي، انا مش باغي يكون معاكم ومعاك انتيا تاني. اللي راك تقول فيه كاع ماش باين، كلامك حاجة وفعايلك حاجة واحدة اخرى. Ouais, d'accord. Mais félicitations, madame. Elle a eu un très beau garçon. زاد عندي ولد، الحمد لله يا ربي. حنبك روحي شوفيه كي داير. ومليكة راهي غاية. مليكة راهي عاد مازال ما فطنتش. روحي عند حنبوك وقولي له بكره مسلم عليك وش يجيب لك معاه. انت والله يظهر الفرحة راهي جيحاتك بزاف. Bon نخليك دروك ونروح نشوف بنتي. كيما انت راك مقلق على ولدك حتى انا راني مقلقة على بنتي. صح شوفي واحد الساعة من تخرج من ال bloc نعاود نعيط لها ونشوفها كي راهي دايرة. D'accord ان شاء الله ان شاء الله. هدن روحك برك. OK merci. الحمد لله يا ربي. الله يبارك فيكم شجرة، الله يبارك فيك. ما كنت من توفيق. ايوا ما عندي والو، عندي والو وعندي والو وعندي والو. الله يبارك فيكم. شوف قهوي تاع جماعة كاع تسن عليا. نعاود انا نشوف العزيزة، حرام عليكم غبتوني عكستوهالي حتى في الفيزا. اللي عاودتوها انا تقتلوني. نعاود انا نشوف العزيزة، حرام عليكم غبنتوني عكستوهالي حتى في الفيزا. لا عاودتوها انا تقتلوني. نقواني لا نسكر وندير الروم وبلا غمرة، وعلاش الباسبور كاين يا والهدى لا غمرة. نقواني نسكر وندير الروم وبلا غمرة، علاش الباسبور كاين انا والهدى لا غمرة. ماما راهي غير مازال ما عيطتش. عيطت وقالت لك وصل دوك يجوا. خايفة لا يحكموهم في الحدود. لا je pense pas، كان حكموه كون قالت لنا. خوفي بالك هما. ما جاش معاك؟ Si, elle est là. كي راك؟ Ça va؟ Ça va؟ Bien. هايا حنا مليكة. عمري ça va؟ Ça va لاباس. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. بشوية. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. سميتو عبد الله. الحمد لله يا ربي. عبد الله عبد الله، seulement غادي يخرج gaucher كيما بوه. المهم ما يخرجش فنان. علاه ملوكه ما لا فنان. هيا عندي. بسم الله بسم الله. هيا عندي هيا عندي. مانيش باغية مرا تعيش اللي عشته. ملوكه دروك ماشي كيما بكريه، غادي نوعدك نولي انسان واحد اخر. دوك راه عندنا ولد كيسموه عبد الله عبد الله عبد الله. عيد نجرب انا وندير القلب بلا بيك البيضة ما نشوف الصبور. عيد نجرب وندير القلب بلا بيك البيضة ما نشوف الصبر. بقيت انا وحيد وحسب البيت، بقيت انا وحيد وحسب البيت، بقيت انا وحيد وحسب البيت، بقيت انا وحيد وحسب البيت. شكوى الراب صرا الجبال، شكوى الراب صرا الجبال. بصح راح لها العين بزاف يا وليدي، راهي دير شا تبغي وديما مش نفع عليه. هي راهي حاملاته وحاملات السهرات تاوعه، وزيدي مالكة راهي تكية ما راهيش راقدة وعارفة الخدمة تاعها كي دايرة. نبغي نقول لك حاجة أما انتيا شي دارت لك مالكة؟ ما بغيتهاش، مانيش راضية عليها. كيش راضية عليها؟ غادي نقول لك علاه ما كيش راضية عليها، لاخاطش ماشي انت جبتها. لو كان خلاني نجيب لها مرأة ما نجيبلهاش المرأة كل سيمانة عند والديها وتروح لفرنسا وحدها وديما مش نفع عليه. من ما قدرتيش تقنعي حسني رجعتي تحرشي في العرج على مليكة. وانت واش خلعتك بزوج كلمات ملاح نتاعها ياك؟ وانتي نسيتي من نهضر كلمة ولا زوج تربدي مقرونك وتروحي عند ولدك. راك حابني نزيد نروح تاني ياك؟ دريتوا لي راسي على بالكم. شربت دواك؟ ما دار لي والو الدواء بويا. راح نجيب لك tisane ما راهي واجدة ولدي. ماما عيطت لي في التليفون، نروح نعاونها شوية في الحانوت. شتي شحال الساعة؟ وعبد الله راك هنا. سمعي ملوكة، غدوة لازم نعيط للسيد اللي قليل نولي البلاد. علاه؟ شرا خاصك هنايا؟ شا خاصني؟ خاصني والديا، خاصني صحابي، خاصني جمهوري اللي يبغيني. اللي راك تصورو هنا غير في سواري تجيبو في شهر في وهران، تنجم ترسل دراهم لوالديك. سما والديا خاصهم غير دراهم ياك؟ ماشي انت الاول اللي هجرت البلاد. ماشي كيف كيف، انا ما هناليش بال حتى نكون في وسط ناسي واهلي والديا اللي قطعان فيها الصوالح. زد بزيادة، انا ما ولدتني في وهران، لازم نقعد في وهران في وهران في وهران في وهران. الشيرة اللي نبغيها ديما يبان لي خيالها وياها. يا حسن عونية يا قطعة بحر ويا. السلام عليكم. كي راك داير حسني؟ لاباس خويا. حسني خويا surprise. كي راك حسني؟ كي راك زينو؟ ça va؟ الحمد لله خويا. قالوا لي درت حاله في الامريكان وكندا. ريح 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 تاكل معنا شوية سردين. اسمح لي بروح وحدي شوية. واش عندك بزاف من جيت؟ يا ما تبرك. وتدخل bien ها جيبها نشوفوها. راه قاعد تما عند امها. انا نقول نوخر من الملكة زين خويا. نجم زعما راه قادر. على بالي بلي ما نجمش، بصح ما بغاش تفهمني كاع. ما على بالهاش بلي كنخرج من الوهران يصرى لي كيما ديك الحوته اللي تخرج من الماء. شكرا حسني. خير وليدي خير. خير الحاجة. وليدك خدمني بزاف هادو العوامه، وخاصة من يخرج البوم جديد. شوف انا وليدي كون ندير عليها كاع ما تجيبليش هاد البراوات، لا يمهم وتجيبهم ضربه واحدة خير لك. لا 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 الحاجة، البراوات امانه من عند صحابهم. قولي الحاجة، بغيت نطلبك على هاد الامانة. قول. الا عندك كاسيت ولا البوم جديد حوست عليهم كاع في les disques حبه ما بقاتش. الا بغيتي غدوه ان شاء الله كي تجي تلقاه واجد ان شاء الله. الحمد لله نتكل عليك الحاجة. على ربي ان شاء الله. هيا بقى على خير. بسلامه ولدي بسلامه. هذه خشينه، شوفوا واحدة رقيقه. واش تقول هذه؟ ما شوفي شم رسمي الله شتا. ايه هادو غير الشيره كان باغيين يزعقوا معاه، هذا ما كان. راقد؟ توحشتك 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 توحشتك. وماما ما توحشتهاش؟ ماما كاش تعرف شنو يتوحشوا كاع ما تروحش منا. dommage. اي روحي. صاحبي شوف الدواء باش تبرا شوية. صح شوف الدواء تاعك. كيفك خويا؟ لاباس؟ كيف داير؟ كيف داير حسني؟ صحة بخير؟ السلام عليكم. كيف خويا لاباس؟ ça va؟ كيف داير؟ كان جديد؟ toujours خويا. toujours خويا جديد؟ شيباني راهي غاية؟ très bien. الحمد لله، انتم راكم غاية؟ ça va. ايوا تهلا فيهم خويا. يعطيك الصحة. الله يحفظك. تهلا حسني. صحة. سمعت خويا باش تخرج الدواء. حسني ولدي كي راك؟ صحة. لاباس؟ هيا كي راك ولدي؟ لاباس. لاباس حسني ولدي راه يخليك ميمتك مسكينة مريضة وخصها دواء باش تشري. خصها دراهم باش تشري الدواء. دخلي معايا. عطيهم لي دراهم ولدي باش نشري انا، نشري وحدي. هيا دخلي معايا. شوف الدواء تاع المراة. هاد l'ordonnance كل يوم راها تجي. هاد المراة وكان لمدت دراهمها وكان حلتين pharmacie. ومعليش. هاك. هاك يا حسني ولدي الله يحفظك. الله يعطيك الصحة. يعني غير هو صمم وبغى يشري هذا الدواء، ما راه عندي en pagaille، قجر راه معمر دواء من هذا. باش تبرا خويا. سمعت؟ هاني يسمع واه. باش تقول واحد يموت بالمرض خير له، خير ما يموت بالرصاص. شحال غادي تقعد؟ 5 ايام برك. وانا؟ شاوله وانتيا؟ وانا كيفاه؟ تروح وتخليني هنا وحدي؟ وحدك؟ راكي مع ما مع خواتي، كي راكي وحدك؟ ال problème راه هنا، وانت روح زها مع الشيرات. هيا كل خطره problème تاعش problème، انا ماش رايح نلعب، انا رايح نخدم. عباك بلي غدوه كاين حفلة تاع 5 juillet، كاين ناس مخلصة بالدراهم، كيما عندي الجمهور يحترمني لازم نحترم انا ثاني. العظيم. مالي نجي معاك انا وعبد الله. انا رايح نلعب ياك، تجي معايا يا عبد الله، انا على الشيطان. عندي billet تما نروح لفرنسا. كلمة زوج روح فرنسا، روحي وين تبغي. صبرت وطال عذابي انا معاك انتيا، كي ندير سيدي ربي خليتك حسيت بالكيان. صبرت وطال الحال وانا معاك انتيا، كي ندير سيدي ربي. طولتي في الغربة جبيت الحب. الو. الو oui، فوت سيدي عبد الله. راه راقد. وانت مازال ما تجي؟ مشي قلت لي عندك tournée، شاك باغيني نجي ندير؟ صح سمعي، غدوه ان شاء الله نلغى لها. صح. يا حاجي يا ولدي شكل يا ولدي ولدي يا ما ولدي ولدي حاجي يا ولدي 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 ولدي. الحمد لله، حسبي الله ونعم الوكيل، توكل عليهم ربي. حسبي البركة على وليدك، العقوبة الحج، العقوبة العمرة، وديري لنا حشاش باب اليوم ان شاء الله ان شاء الله، ربي يخليكم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا رب. الحمد لله لا بخير. حاجة الحمد لله اللي ما كان والو، ربي خلعوني، ربي وكيلهم ربي وكيلهم. الحاجة على بالك جيت نجري من الاستوديو. ربي يخليك بنتي. معليش. كان والو الحاج، ما كان والو، ما كان والو، ما تخلعش ما تخلعش، ما كان والو، ما تخلعش. يخلعوا بينا كيما هكا، يخلعوا بينا بويا. نوكل غير ربي مولانا. درتوني انا حي وصلتوني للمقبره، كلامكم درتو فيا هضره وجرحتو فيا الهضرة. هيا هيا كان امي ما دهشتو بكات، خلعتوها وقتلتوني، هدرتو فيا وقلتو مات، راه مالكم عدياني. هدرتو فيا وقلتو مات، حرام عليكم يا عدياني. الناس ولات رايحة وجاية خليني صحتك اروح. والله خويا كاك داير؟ لاباس. ça va؟ لاباس. مريح شوية؟ هيا وين كنت؟ ها؟ وين كنت الايام كاع ما بنتش؟ خليت ما بويا مقلقين عليك. سوك روح كاع فرنسا. رحت فرنسا؟ نعم سوك روح فرنسا. على بالك وين راني؟ على بالي وين رحت، على بالي مع صحابك. هو المشكل راه هنايا، المشكل راه هنا، هذوك الصحابي بلا فايده كاع نهار كامل هما يتبعوا فيك، يدوا لك في دراهمك بلا ما على بالك، يدوا لك في رزقك وانت ما جاب الدنيا خبر. غاية مليح اي ما كان حاله، دير رايك خويا، دير رايك. نستعرف بك خويا، نستعرف بك. واش هاد الهضرة؟ واش هاد الهضرة؟ هاد الهضرة ما عجبتش، هاد الهضرة ما عجبتكش، اما لا دير رايك خويا، دير رايك، ما كان لا عيله والو، دير رايك. اروح العرج، ما تهضرش معايا، غادي نروح نفهمو، ما تهضرش معايا، دير رايك. خارج؟ مالك خويا؟ شاف لي عمي صاحبي. بارك الله فيك. راك تقلق في روحك علاه؟ اللي راه خايدني يا عم في بالي كلمات جميلة وراني خايف. ما تخافش خويا ما تخافش، غادي تكتبهم ان شاء الله ونديرو بهم succès كبير انا وياك. تهلا تهلا في روحك، حرز خدعوك. العرج العرج. الله اكبر. دكتور دكتور. مليكة مليكة روحي. كاش ما كاين حسني؟ بغيت نعرف وانت كي دايرة تولي فرنسا. مازال حتى يفوت 40. وحنا قبل 40 ما نجموش نهضروا على صواحنا. حسني راك عارف بلي مشي وقت هاد الهضرة. نعرفتش كان عزيز علينا في زوج. وزيد احنا ما حليناش المشاكل تاعنا كاع في هاد العوام، راك باغينا نحلوها في 40 يوم. صح ولا نخلوها تامين نروحو لفرنسا؟ على فرنسا سمعي، انا ملي نجي لفرنسا نجي باش نشوف ولدي. بارك الله فيك. هيا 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 هيا. تعطيك. حسني خويا مالك مازالك في هذه الحالة؟ ما على بالكش باللي طولت. عرش خويا مات، عبد الله داتها المرا وراحت، ما بقى لي والو. ما تغلطش راك حسني، بقالك بزاف بزاف. ماهاش كاع à l'aise، même كاع ما راهش معاها، مش هكا اش عندها. بصح تعرف حسين بلي هو دايما هكا حساس. نشوف معاه. نجي معاك. سني سني شوفي ça va؟ ها شكاين؟ لا ما قدرتش حسني، خلوها pour demain. شنو قلت حسني؟ ça va؟ رانا حاسين بك حسني. ولدي ما كاش خلوها الغدوه يا حسني خويا. لا لا نخدمو. C'est bon، هاي هاي concentre خويا ونخدمو. C'est bon. معليش حسني نجمو نخلوها pour demain. C'est bon. C'est bon، هاي ونحتاج. Sûr c'est bon. هاي صح. في محمد c'est bon c'est bon حسني trop sentimental. بصح قلنا لا خلوها الغدوه. اش on refait نشوفك الصالون sinon نعاودو يا اه تشوف. ولدي توحشتك بابا. عبد الله ولدي، كي راك؟ توحشتك بابا، راني باغي نشوفك. والله لا توحشتك بزاف ال capitale تاعي، غدوه ان شاء الله نكون عندك. بصح بابا راك جاي؟ وين كذبت عليك ولدي؟ قالت لي ماما لازم نروحو لوهران. اسمع ولدي، غدوه ان شاء الله نعيط لك. نموت عليك ولدي. ماما غدوه يجي بابا. يا الله. حسني وين راح؟ ما بانش. راه راقد. راقد حتى لحد الوقت، ماشي من عواده. ايه، من نهار اللي مات العرج هو في هاد الحالة، طبيعة تبدلت. كانوا قراب لبعضهم بعض مدة طويلة ومازال ما ننساش. الله يرحمه ويوسع عليه. ايه صح، كانوا قراب بعضهم بعض بزاف بزاف. الله يرحمه وليدي. الله يرحمه ويوسع عليه. صباح الخير. خير وليدي خير. صباح الخير. اقعد يا وليدي نكب لك قهيوه، اقعد. لا شربوا نتوما صحتكم، راني مضايق شوية، نخرج نستعاون. نستناوك الغدا وليدي ياك؟ الله ربي يكتب. ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. جديد ولا غاية؟ جديد حسني ولا؟ موجود. كي راكم دايرين؟ غاية. غاية حسني. كاش بولا ولا والو؟ غاية حسني. ملاك الصباح؟ راه عندي بولا جديدة بعد روح تدوها. ماما وقتاش نروح نشوفو بابا؟ السيمانة الجاية يجي هو. بصح نشوفو بزاف، بابا دايما يتوحشني. Bien sûr يتوحشك، انت هو كل شي عنده. على ما يقعدش معانا كل يوم. باباك فنان مشهور بزاف في الجزائر، كاع الناس تبغيه، ما يليقش يجي ويخليهم. ما نحنا نروح نعيش معاه في وهران، انا نبغي وهران. صح ولدي نروحو، بصح ماشي دروك مازال. ماما لا انتي وبابا ما تفاهموش. انت مازالك صغير، هادو الصوالح تاع كبار، بصح اللي ليق تعرفوا بلي انا وباباك نبغوك بزاف بزاف بزاف. انا تاني نبغيكم. شيخ يعطيك الصحة. صحيت هو. صحتك حسني، نتمنى لك النجاح ان شاء الله. بارك الله فيك. و réussite ان شاء الله. ان شاء الله la prochaine. اوه كوي راك هنا؟ Oui حسني. Ça va عجبتك شوية؟ لا والله مليحة. والله لا فيلم. محوش تاعنا. واخويا. راني خارج العشوة. ان شاء الله حسني. نسيت كاع. واخويا. هذيك الشيبان اللي كنت موصتنا على chaise roulante لولدها. مول handicap ولا؟ Voilà. واه. انا شريتها لها. دوك نخليها لخويا وديها لهم صح؟ ان شاء الله تكل عليا ولا ربي حسني خويا. تكوني لاهي شوية. ما عليكش خويا. C'est bon. C'est bon ان شاء الله. ما نوصيكش. لا لا كونك هاني حسني خويا. يا ربي. ان شاء الله. حسني تهلا في روحك. صح. الهواري اروح اروح نحوس عليك يا صاحبي. كتفو وين في الدار. وين كنت؟ ما قالولكش؟ ما كنت ما قال لي انا ما غالب تعرف بالك على عندي على بالي. واري واري. تعرف علي جات على انا مش عندي قهوة. روحي بديت قلت بالك قهوته وخرجت. حسني حسني رد عليا حسني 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 رد عليا حسني Thank you.